طلبت من طلابي يحضرون ورقة صغيرة يكتبون بها ملاحظات عني وعن تدريسي خلال فترة التطبيق. طلاب، حضرت الورقة؟ ما جاي اشوفها. يلا ابدوا كتبوا ملاحظات عني. اي شيء، اي شيء يكتبوا، استقبل اي شيء، كلام سلبي، ايجابي، استقبل اني. تمام؟ يلا ابدوا كتبوا ملاحظات عني وعن تدريسي خلال فترة التطبيق. لا، ابدي اكتب بعد، ماكو، بعدين اخذ الاوراق كلكم. استاذ حسن، شلون وياكم بالتطبيق؟ زين لو لا؟ اكتبوهن بالورقة. ممكن صعبة.